السلام عليكم ورحمة الله. عبد الرحمن علي معاكم. هنتكلم النهاردة عن تكملة ورشة الضرائب الدولية، وهنخش في موضوع مهم جدا وهو موضوع الاتفاقيات الدولية. أهم حاجة لازم نبقى عارفينها هنا إن إحنا لما هنتكلم عن الاتفاقيات الدولية هنغوص فيها من نواحي كتير، أهمها صفاتها وشكلها، ومع الوقت هنبتدي نخش كمان في كل مادة في الاتفاقية. تابعوا معايا الحلقة دي علشان دي بداية حلقات منظمة التعاون الاقتصادي والتنمية، وتتعرف أكتر على نموذج الاتفاقية. نقدر نشوف على السلايدز دي الجزء المحتوى العلمي الخاص اللي عدينا عنه في سيكشن 1. عدينا عليه وشفنا حلقاته وتابعناها وكنت معاكم فيها، يا ريت اللي ما شافهاش يرجع يشوفها. بالنسبة للسكشن التاني ده وقته. أول حاجة هنبتدي إن إحنا نبقى عارفينها في الموديل تاكس كونفنشن هو أسبابها. أهم حاجة محتاج تبقى عارف السبب. أسباب وجود الاتفاقيات موجودة من زمان جدا، لذلك مهم جدا تبقى عارف هي اتوجدت ليه. مع ظهور العولمة وظهور الاقتصاد اللي بيتم التصدير ما بين الدول وبعضها والمعاملات اللي ما بين الدول، بدأ يظهر الاتفاقية، وده كان سبب مهم جدا لظهور الاتفاقيات الدولية علشان تقدر تنظم عملية التجارة بين الدول. وكمان أهم حاجة إن هي تقدر تنظم عملية التجارة دي وما تخلقش فرص لعدم لتذبذب في التجارة أو عدم وضوح عمليات التجارة، فبالتالي يحصل مشاكل ما بين الدول. أهم المواضيع دي وأهم المشاكل اللي احنا ممكن نقابلها إن يحصل الدبل تاكسيشن. كلمة دبل تاكسيشن اتكلمنا عنها في السيشن اللي كانت في سيكشن 1، يعني لو انت ما كنتش فهمتها او ما شفتهاش لازم ترجع لها. يعني ايه موديل تاكس كونفنشن؟ يعني ايه اتفاقية منع ازدواج ضريبي او تمبلت؟ لما اقول تمبلت هو نموذج بيتم استخدامه ما بين اطراف. لذلك تعريف الموديل تاكس كونفنشن هو اتفاقية بين دولتين علشان يسهل عملية التجارة. كمان الاتفاقية بتكون فيما يخص النظم الضريبية. ده أول تعريف ليها. الاتفاقية الضريبية بتكون اتفاقية ثنائية الأطراف. ثنائية الأطراف يعني فيها طرفين، bilateral treaty أو bilateral model convention. خلينا نبقى عارفين دايما إن الموديل كونفنشن هي تمبلت، يعني نموذج بيتم استخدامه بشكل مبسط ما بين الدولتين علشان يقدروا يتوافقوا على الشروط والقواعد. الموديل كونفنشن دايما بتكون فيها تفاصيل اكتر هنشوفها في السلايد. الانفورسابيلتي او طرق التطبيق او طريقة التطبيق. طيب مهم في ايه؟ مهم ان انا افهم جدا يعني ايه اجريمنت فهمتها، ليه فهمتها، طب اطبق ازاي الاجريمنت دي. علشان تقدر تطبق الاجريمنت دي لازم تبقى عارف ان كل دولة وليها السيادية والحرية التامة في طريقة التطبيق. لذلك مناولة طريقة التطبيق بترجع للدولة اللي انت بتقول اليها، سواء كانت طرف اول او طرف تاني من الاتفاقية. على بعض الاوقات بيقولوا ان الاتفاقية ما ينفعش ان هي تعلى عن القانون الدوميستيك لو او القانون الداخلي للدولة، ولكن في بعض الدول قالت انا هخلي عندك دايركت افكت، يعني اول ما امضي الاتفاقيه يتم التنفيذ فيها على طول. على العكس دول تانية قالت لا، مش معنى ان انا مضيت اتفاقيه ما بين دولتين يبقى انا يدخل حيز التنفيذ للاتفاقيه اول ما امضي، لا، لازم تمر على قواعد كتير، على سبيل المثال مجلس الشعب، مجلس الشورى، رئاسه الوزراء وما الى ذلك. ده حيز تطبيق الاتفاقية، وده بيكون ما بين الدولتين. زي ما قلنا بيرجع لإيه؟ للدولة.